ما تحترم تين هاج؟ ما احترمه، النعال يلعب على راسي، صلعته تقول ترك. ليش ما تحترمه؟ اكو سبب؟ اكو سبب ماكو سبب يا اخي، بشر انا ما احترمه. اي فهمنا ليش؟ ما احترمه بعد انا هاي هو بشر غث، تقول كلتش مال ستوته. يعني كرهوني بالنادي، كنت احب النادي وانا ريال، يعني رايح للسيتي، هناك رحت يم جوارديولا، بس خابر انا فرقسون قال لي عمي لا تروح، تعال لي عمي تنقلب علينا قلاب الصحافه، فدوى روح لك لا اسوي لك طرقاعه. بعد انا قلت هو صاحبي القديم وهاي، وخل ارجع لمانشستر، بس انا ما ادري بالوضع هنا اخويا صاير الحمام له هسه نفسيته من 2009، الخاوليات نفسيتها كاتلها اليرب، يعني ماكو هيجي اللواء بنفسيته ما مبدلينها، الملعب مفطر، يعني غير واحد يبدل شوية يغير شو اسمه اللواعيب. كانتم ضالين من 2009 لهسه، شنو انتم ما تقول لي كانكم جقاير غمدان يا خال طواره بديل، ترى ماكو هيجي. اقوى شيء عندهم عود جايبين كاسيميرو كنا بشي. بنتي تمرضت وماتت وما حد ياني، اخوي اندعم بشفل همينه ورجله هسه مبتوره وما حد جاني، يعني انتم شني ما ادري، غير فريق لازم تواسوني وهاي. لا اخويا كل شيء لا واحد جاني ولا هاي، ويقولون كريستيانو هو عين عماد غايب عن التدريبات. بس عندي شعر اريد القيه، اقول صقور اللي بالجبل بخيوط مشتوفه، وغرابين المدينة تبيض بعشها. وشكرا.